هلا ميسي او رونالدو مين افضل؟ شو هدول فراسي فراغات؟ شو معناها؟ روح اسأل امك. ماما شو هدول الفراغات الفراسي؟ لعبة جديدة ولا شو؟ هي اسمها لعبة الموت. لعبة الموت؟ اللعبة صايرة مثل الحزورة، لازم تحزر الأحرف وتركبهم بمكانهم، وإذا خسرت رح تموت. يعني إذا خسرت مثل واحد حاطط مشنة على راسه؟ مثل واحد حاطط مشنة على راسه. وإذا ربحت شو بصير؟ 50,000 دولار. 50,000 دولار؟ يعني رح أصير زنجيل وأشتري سيارة أحلامي؟ معك 4 أخطاء، انتبه كتير منيح، اوعك تخسر. ماشي ماشي رح أبلش. طيب خلينا نبلش. أول حرف طاء. yes حزرت أول حرف. طيب عين خطأ. طيب سين كمان خطأ. يلا عبد الرحمن ضل معك خطأين إذا بتخسر. يا yes حزرت الحرف. طيب خاء خطأ. ركز عبد الرحمن، آخر خطأ، إذا بتخسر رح.